Top secret. Top secret. صباح الخير دانيال، صباح الخير لصوت الغد، وصباح الخير لكل المستمعين، مستمعين ثورة الغد يلي أنا بحبهم. بسلم عليكم كلكم، لإلك داني، لكل الموجودين، نضال، الشباب كلهم يلي ما بدي أذكر كل الأسماء لأن مصير الظهر. يلي بدي لكم إياه، بدي أخبركم شيء سر عني أنا، ألا وهو إنه ميشيل أبو سليمان يلي هو حضرتي كل مرة كل مرة كل مرة من أكثر من 30 سنة، كل ما بدي أطلع على المسرح بكون ما بيني شيء، مش حاسس بشيء، قبل ما تفتح rideau أو قبل ما بفوت على stage بنحشر، بصير بدي أعمل pipi، ويلك إنه خلص بدي فوت وما بلحق روح. وما في مرة ما بطلع على stage إلا محشور، ليخلص أول act أو ليخلص المشهد لأرجع فوت على الحمام لأرجع كفي المسرحية عادي. بقى ألا لا يحشر حدا، وبتمنى لكم خصوصا بعجقة السير بلبنان ما تنحشروا. Bye.